الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا تبتغي مرضية أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله موليكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير. إن تتوبا إلى الله فقد صغت قلوبكما وإن تظاهرا عليه فإن الله هو مولاه وجبرائيل وصالح المؤمنين. وجبرائيل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير. والملائكة بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن
أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات ثيبات وأبكارا مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات بسم الله الرحمن الرحيم والروح